الخدمه، الماكله والنشاط. السلام عليكم اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. تحياتي لكم كاملين، مرحبا بكم في فيديو جديد. هادشي اللي كاين الاخوان، اليوم غنتهلاو ان شاء الله في البحريه، نصاوب لكم واحد البيتزا. شوفوا الطريقة باش كنصاوب، هادشي اللي كاين. المهم الاخوان، بالنسبة لل tirage، بالنسبة للمسابقه اللي كنت درت، الفيديو اللي جاي ان شاء الله راه غيكون السحب ان شاء الله. اخر فيديو هو الفيديو الجاي، اللي غيربح سطل ديال الحوت. طاكي جوج صحابك و partager الفيديو، وان شاء الله تكون من الفائزين. وتحياتي لكم كاملين. المهم دابا نوريكم الفقيره. اليوم اش غنصاوبوا خويا؟ نصاوبوا خويا بيتزا. بيتزا. ان شاء الله. المهم غنوريكم دابا الطريقه. المهم اخوان، انا نوريكم بعدا بلاش باش ليا موتزاريلا، les pâtes، غنصاوبوا شي خمسه، راه باقي جوج ليه. هذا كاشير، فلفله وداك الشيء غادان. هذا الطون، اللي بغى الاخوان نوريه كيفاش كيصاوب خليها لي في التعليق، خليها لي في التعليق ونوريكم كيفاش كتصاوبوا الطون. وهادي هوت دوغ دايرة les sauces. المهم غتشوفوا معنا الطريقة ديالها. فرانه طريقه سهله، تبع هادي راه كتشبه هادشي الاخر، راه ساهل الاخوان. ها البوطه غتصوب. اول مره كنوريكم كيفاش كنطيب. هادي راه ما كنديروا لا اشهار لا والو، هادشي اللي كاين الاخوان. ديال بيتزا. خويا فاش كندير الطرقه، انا الطريقه ديالي انا ندير هكا، نديرها شوية. نوريكم في هاد الجوج كندير غير الطبقة الاولى شويه، الطبقة الاولى كندير لها شويه. المهم هاديك اللعيبة ديالها المشاهدين. ها هو السي عبد الحق فينا هو، هذا هو الخياط وخليفة وكل شيء معنا، كيدعم معنا بالخير. وايو ديال الباطل. غادي دابا نقرب عندي هنا واحد شوية باش نوريكم. هذا الاخوان فلفله خضراء وفلفله حمراء، شرمنا مع البصله وشوية لقامه وصافي. من وراء دابا الاخوان غنديرو وحده دان. نديرو شنو؟ ندير دابا شنو بغيتي انت؟ انا عارف راسي هز عليك عادي. ندير دان عاد ياك ندير. دير دان هو الاول. دان، يلا دان هو الاول. انا عارف الهزاز عليك، حاجة اللي كنبغي هي اللي كدير لينا الصراحه. تحية للجالية المغربية، تحية للجالية المغربية. ها انتم كما كتشوفوا هادي درنا دان، هادي غنديروها طون ياك؟ نديروها طون. هكا زيد ديك الفوق يشوفوك الاصدقاء. عبد الله الخليفة ديالنا ها هو كيضحك، كان عيان الله يشافيه. الله يسلمك ويصحى. هادي غتبدا شبعانة شبعانة طون. من بعد اخوان دابا بالسالي الفلفله باش طاطا دغيا، داكشي ساهل ماهل ساهل ماهل. شوفوا بغا يصوبوا في الدار ولا شي لعيبه، بغا نهار الروبو يرتاح ولا راه يصوبها. دابا من وراه كندير فرماج، كندير موتزاريلا. الرطابه باش كتجي رطبه بحال المسكه، رطبه رطبه. وهذا اخوان اللي بغا يديروا اللي بغا يشريو ماشي مشكل، هذا كيجي واعر البنه ديالو انا كتعجبني. وهذا الكاشير ماشي اي كاشير، داك الكاشير مخلط بالزيتون، كاشير مخلط بالزيتون. لا راه وجدات نسدو هادي. ناشطين حنا كاينين دابا على مولانا، حنا الشبكة حنا ناشطين، كاين النشاط والماكله، ها هي راه باقا محطوطة كاع بالدواء الفران. هادشي اللي كاين الاخوان، بقاو معانا. قلت لكم كاينه الخدمة الماكلة والنشاط. ايوا الهوشه. موس بحري اقسموا به. بقرة بقرة هاك دور كل واحد عطية طريف. زيد زيد عبد الرزاق زيدها، كل واحد عطية طريف. لا ما بقرة خليك انت في الاخر بلا ما تشوف. شحال من واحد في المروة شحال راه ما تقسماش بالتحت، حتى هزها ديالك عبد الرزاق. شحال فيك اصاحبي ديال الوا يا خويا ما كتساليش وطريط مو. سير سير عندها، سير عند حسن اصاحبي. لا خلي مصطفى حتى الاخر، سير عند حسن. سير خلي حسن حتى الاخر، سير سير. مالك كي جاتك كي ها كي جاتك كي جاتك ها اش كان الزيتوني ها نادية ياك صحة والراحة سي. كي جاتك كي جاتكم ها عيونو حبيبي. هاي هادي نعطيو لهادو. هاك هاك مصطفى، هاك هاك كبو. هز هز طريف هز. هذا كيتشخص عليا بالضبط. كودوق وقول لي بس. شد. عندك يا بطل كان. هاكا هاكا فقاره ولا حتى الاخر. انا بالفقار اخويا انا. صحة وراحة. حسن رشيد خديتي. هاي قسمت تو حسن. حسن تويا. دوق وقول لي صافي اش بان لك؟ المرة الجاية نصور لكم شي 20. قول لي واش كاين المعنى ولا لا؟ ها؟ صحة. هذا والله يتذوق وحق الله، شوف الطريقة اللي دار، والله تذوق قسما بالله. هذيك هي حلوة. هذا الشيء اللي كاين الاخوان، حاولوا نخلقوا الجو شي شوية ديال الضحك اخوة بيناتنا. الخدمة راه غادا، الشيء اللي كاين الاخوان، الله يسهل على الجميع. قلوبنا حنا بيضة الحمد لله، ما كنحقدوش، واخا كيضرونا ما كنحقدوش الاخوان. هادشي اللي كاين، وانا مسامح لاي واحد ضرنا ولا ضرني، راه عارف علاش، يعني عارفين علاش. هذيك اللي كندوي عليهم راه عارفين راسهم. هادشي اللي كاين الاخوان، والله يسهل على الجميع، راه نبغيو الخير للجميع، وهادشي اللي كاين الاخوان. تحياتي.